معايا هذه هي المدينة البيضاء اللي هي تطوان، مدينة شابة بزاف وعجبتني بزاف، لا في النقاوة لا في كل شيء، l'éclairage كل شيء عندهم مليح، كل شيء عندهم منظم، الحاجة اللي تحوس عليها كاينة. راني عطيتكم نظرة عليها، هذه هي. خوتي راني عييت، راني طلعت لواحد البلاصة اللي هي ممنوعة وراها تابعه للعسكر، قال لي مازال تابعه للعسكر، سما interdit ندخل لها. Bon دوك نوريها لكم، دوك نوريها لكم من تحت كيفاش تبان، ودروكا غادي نوريها لكم من الفوق. تطوان كاع تبان تحتك. بلاصة شابه بزاف، تطوان كاع كيما دارت تشوفها تحتك. هاي مارتيل، انا ما نعرفهش ولكن قالوا لي شباب غادي نروحوا في خطره ونشوفوه كي داير. راني في طريقه ب les rouleurs، هو بعيد واحد 10 كيلو. راني رايح ب les rouleurs دروك وباش نعرف الطريق au même temps ونشوفوا طريقه فين ونشوفوا كيفاش داير. Au même temps في طريق المارتيل رانا نتمشاو ورانا نشوفوا تطوان كيفاش دايرة la ville الكبيرة تاعها. هذيك المدينة القديمة ياك راكم شفتوها، ان شاء الله تكون عجبتكم. وهذه المدينة الجديدة راني ندور فيها. على السلامة، ها راني وصلت للمارتيل. هذه هي الدخلة تاعها، غادي نوريكم، والشط تاعها مازال شوية لقدام. غير تمشيت بزاف وعييت. صح شوف شوف شم شم، راني شم ريحة البحر يا بالك. I remember her. I remember her. I remember her. I remember her. كيما شفتوا معايا ها راني وصلت المارتير. مارتير فيها بحر شباب، فيها les villas شابين، les appartements الله يبارك. دوك نوريكم تبعوا معايا. وما ننساوش باللي فيها كورنيش كبيرة وطويلة. I remember her. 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 هذه هي مارتير، هذه هي la corniche تاعها، فتنا معاها كاع طويلة وكبيرة، جاية تقريبا كاع كيف كيف، المهم شابة بزاف. ودروك غادي نروح للبحر نديرو فيها عومة. I remember her. I remember her. واش les amis غادي نوريكم شوية بلايص من centre-ville تاع مارتير. يعني كاين واحد البولفار كبير، الدرب الرئيسي كما يقولوا، نوريه لكم كيفاش داير. خوتي، هذه هي تطوان، رانا كملنا معاها كما راكم تشوفوا. هذه تطوان في الليل avec la gare routière مورايا. Bon، تطوان شابه بزاف، الله يبارك. ان شاء الله تكون عجبتكم، ان شاء الله يكون عجبكم هذا الفيديو. اللي عجبه يعاوني شوية ب les j'aime، ديروا كاع j'aime. الى première fois تدخل la page هذه، la chaîne هذه، دير abonner، partager معاك الا بغيت اصحابك يشوفوا. اللي ما حوسوش يجي يحوسوا معايا لهنا في الفيديو. مرحبا بكم خوتي وعاونونا ان شاء الله. ان شاء الله يكون عجبكم الفيديو والبلاصه بزاف exacte تكون عجبتكم، ونتمنى لكم كاع تزوروها ان شاء الله. السلامه. Paso muchas noches pensándote. Yo no sé ni cómo ni cuándo fue, pero solo sé que yo recordé cómo te lo hacía y aquella vez. Sí, yo.